طيبي ال courgettes تاعك بهذه الطريقة ورايحه تولي لك طبق رئيسي تحضريه كل يوم، قوة في البنه، قوة في المذاق، غير في المقله مفرمج. شنقول لك عليه؟ عندي هنايا 3 حبات تاع courgettes كبار. هنا ال courgettes حسب افراد العائلة تاعكم، كما تعرفوا ال courgettes كي تقلوها طيح لكم. هنا قطعت ال courgettes تاعي كاع دوائر، درت لها هنايا الملح وحطيتها تتقلى. ال courgettes تاعكم هنا كي تقلوها حمروها، ما ديروهاش صفرة باش تعطيكم ذوق شباب. كي طابت لي ال courgettes في نفس المقله رحيت حبه طوماطيش كبيرة، خدمت la sauce tomate تاعي عادي. كي طابت لي زدت عليها هنايا الدجاج، كنت مقسمته مربعات صغار، زدت عليها هنايا التوابل، فلفل احمر، سكنجبير، شوية تاع ملح وشوية تاع حرور، خلطتهم كامل مع هذاك sauce tomate تاعنا وزدت عليها هنايا ال courgettes. هنا ال courgettes تاني دات التتبيله مع الدجاج، وزدت عليها هنايا fromage râpé. نغطي عليها 5 دقائق قد ما يذوب الفرماج وتكون ال courgettes تاعنا واجدة. نقول لكم غير جربوها، تجيكم حلوة عسل، غير جربوها وما غاديش تندموا. كانت هذه هي الوصفة تاعنا سهلة. نتلاقاو في وصفه سهلة في فيديو جديد. سلام.